أقبلت يا رمضان الخير مستبقا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على النبي الكريم. أيها الأحبة في الله، قيام الليل عبادة عظيمة ودأب الصالحين، وهو من القربات العظيمة لا سيما في هذا الشهر الكريم، في شهر رمضان المبارك، ويتأكد في العشر الأواخر، ويتأكد في ليالي الوتر. هذا القيام العظيم الذي يقوم الإنسان والمسلم بين يدي ربه تبارك وتعالى، تاليا لكتابه، ذاكرا مصليا على النبي صلى الله عليه وسلم، راكعا وساجدا، مستغفرا منيبا مخبتا خاشعا باكيا منكسرا بين يدي ربه تبارك وتعالى. هذه عبادة عظيمة، والله أن هذه العبادة أنها تزيد الإيمان وترفع الإنسان عند ربه تبارك وتعالى، وربما فرطنا فيها الشهور تلو الشهور. وهذه والله الفرصة، وهذه هي الفرصة للمؤمنين الصادقين. يا رجال الليل جدوا، رب صوت لا يرد، لا يقوم الليل إلا من له عزم وجد. الله أكبر. النبي صلى الله عليه وسلم كان يقوم مع أصحابه، ويقوم الصحابة رضوان الله عليهم، ويقوم الصالحون حتى تتورم أقدامهم من القيام، لأن السنة في هذا القيام الإطالة والقراءة الطويلة. ولا يتذمر الإنسان، عليه أن يصبر ويصابر المرة تلو المرة، وهكذا يجاهد نفسه. صحيح أنه ربما يصاب بشيء من التعب والإرهاق لأنه لم يتعود، الله المستعان، لم يتعود. لكن لو أن هناك تعود على هذا القيام لسهل عليه. وها هي الفرصة الآن أيها الأحبة في الله، القيام بين يدي الله عز وجل. الصلاة فيها الذكر، فيها التسبيح، فيها القرآن، فيها الاستغفار، فيها الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، فيها الدعاء، فيها الإقبال على الله، فيها الركوع والسجود، فيها العبادات، جل العبادات في هذه الصلاة العظيمة. فيا أيها الأحبة، علينا أن نعزم، وأن نجتهد، وأن نحرص كل الحرص على هذه الليالي العظيمة، وأن نقوم لله عز وجل قانتين متبتلين صادقين مخلصين. أسأل الله يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأن يعيننا على أنفسنا، وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، والله تعالى أعلم.